يا اختي بدي اعمل تحدي معك، اقولك اي لون حيربح؟ الاحمر انا بقول. طيب اذا ربح الاحمر بنحط like، انا بقول الاخضر حيربح. تحديكم تحطوا بال comments قبل ما يخلص الفيديو اي لون رح يربح. انا بقول الاخضر حيربح، اذا ربح الاخضر ما بنحط شيء، بس اذا ربح الاحمر كلنا بدنا نحط like. انا بقول الاخضر حيربح، نكيف فيك حيربح الاخضر. لا. بلا الاخضر، تركي لي شعري. لا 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 لا، ربح الاحمر، يا الله بدنا نحط like.